أهلا بكم مشاهدينا الكرام مجددا إلى هذا اللقاء الخاص الذي نستضيف فيه أو نحن ضيوف بالأحرى ضيوف عند المدربة الوطنية للمنتخب الوطني سيدات لأقل من 17 سنة السيدة نعيمة العوادي. أهلا بك مجددا وشكرا لك أيضا على الاستضافة. إذا قبل الفاصل تحدثنا عن أهمية التكوين، خاصة التكوين في الرياضة بشكل عام، وخاصة المشاكل التي تواجهها فتيات الجزائر أو رياضيات الجزائريات مع النوادي والجمعيات التي قل شح الإمكانيات يدفع اللاعبات للعزوف عن ممارسة الرياضة. أيضا تلك العوامل. نعود نتكلم عن المنتخب الوطني سيدات الذي شارك مؤخرا في البطولة الإفريقية. لما نتكلم عن المنتخب الوطني الجزائري نتكلم عن لاعبي مزدوجي الجنسية، جواز بيناسيونو. شارك على ما أظن شاركت 4 فتيات في الدورة الأخيرة بناميبيا. كيف تختار الفتيات التي تكونت في فرنسا تلعب في نوادي في فرنسا، تلعب تأتي المنتخب الجزائري وقلت إنه ما فيش إمكانيات، كيف يعني يجيو المنتخب الجزائري؟ بكل صراحة أنا لما كنت لاعبة، حتى لما كنت مدربة مساعدة مدربة، لما كنت بفرنسا بلعب في الدوري، يعني نلعب في الدوري الشامبيونات دو فرانس فيمينا اون ليغ 2. نتقابل جو رونكونتر دي الجيريان، حتى لو ما نكونش على بالي هي جزائريه الاصل، نروح لعندها لما تكون تعرف تلعب، يعني عندها مستوى وعندها يعني بلاصتها مكانتها في المنتخب الوطني. نروح للجزائر نقول لها اسكو فوز الجيريان وماروكان ولا الجيريان هايليك يعني سي تري بيان بور الجيري. اي جيسي دو لا كونفانك، يعني نحكي معاها ونخليها والجزائر في هذاك الوقت ما عندناش امكانيات كلاعبه تحاولي تقنعي لاعبات اخريات. كي نقنعهم نشد التليفون، يعني جو بخون التليفون نعيط للمدرب تاعي نقول له فوالا الشيخ فوالا جو تروفي اسكو سا تانتيريس اسكو انت شتيها، قلت له بيان سور اي تو. دونك يستدعيها لما يكون عندنا معسكرات، يستدعيها وهو يشوفها في الجزائر في المعسكرات. يعني الحمد لله يعني كل اللاعبات اللي جبتهم كانوا اساسيات وكانوا في المنتخب الوطني، وحتى المدرب كان يعني مفتخر وكان فرحان لما نجيب له لاعبات من فرنسا. وهذه اللاعبات لما تقدمتي لهم وتكلمتي معاهم وعرضتي عليهم فكره الانضمام الى المنتخب الجزائري، هم تربوا في فرنسا، أكيد. تعلموا في فرنسا، انطرينوا في فرنسا، تدربوا هناك ايضا. وفي هل ياتي المنتخب الجزائري انه ما فيش امكانيه يلعبوا مع المنتخب الفرنسي ولا اختيار القلب؟ صدقني بالله انهم يعني اختيار القلب، وبالخصوص يعني لبس القميص المنتخب الوطني. pour elle, rien que d'être en équipe nationale, de porter le maillot de l'équipe nationale, pour elle هذيك هي لا فيكتوار تاعهم وهذاك هو الخلاص تاعهم وهذيك هي الدنيا تاعهم. Elle se donne à fond صدقني بالله. Quand elle vient en équipe nationale يعني يستناو برك وقت يكون ان ستاج باش يجوا يتاقلموا مع لعيبات تاع الدوري الجزائري وحتى مع الستاف ستاف تكنيك ستاف ميديكال. وين كنا اون فامي سانسيرمون، كنا اون فامي كي نروح المنتخب نموتوا نستناو وقت تكون هكا كاش كاس كاش انيميناتوار كاش هكا باش نتلاقاو كامل ونجوزوا دي مومون اكستراوردينير. والحمد لله يعني حتى نتائج عملنا. هل واجهتم يعني انت قلت انك كنت مساعده للمنتخب المدرب الوطني، هل وجدتم انه لقيتوا صعوبه في اقناع فتاه لاعبه انه شفتوا فيها انها قادره تقدم الكثير للمنتخب الجزائري النسوي وانها رفضت قالت لا للجزائر او راحت للمنتخب الفرنسي؟ نفس الشيء يعني ليحدث عند المنتخب خويا حسام انا دوك نعطي لك انايا اون انيكدوت جامي قلتها بصح نقولها لك ليك تجي مومو هاد الايام هذه كاين مشاكل تاع لي بيناسيونو. اللاعبه اليوم المشهوره بفرنسا، لاعبه محترفه وهي لويزا نسيب، هي صديقتي وكي كنت انا نلعب في مارسيليا كانت تلعب معايا كانت صغيره. لويزا نسيب عييت نهضر معاها، والاب نتاعها كان كل يوم يجي للتمرين ونحكي له على المنتخب. كي كنت لاعبه ما كنتش مساعده مدرب، كنت لاعبه في المنتخب الوطني كابتن الفريق. نقولها الي لويزا فيان بور لالجيري تورا ماشان الي نانا مي دي نو سي با موا سي مون بير. فكرت الحكايه تاع الفقير، صدقني بالله حكيت لي الحكايه تاع الفقير. جي بارلي هدرت معاه، تحدث اول مره وتكون عندي يعني ان ديفيكولتي باش نقنع انسان يجي للمنتخب الجزائري بكل صراحه. يعني تحدثت مع بنات تاع سانت اتيان تاع مونبوليي تاع باريس تاع مارسيل كلهم. يعني سي فري او ديبي كيفاش وكذا باسكو جامي جاو، كاين اللي جامي جاو للجزائر اوتوماتيكمون تتحدث ويتو، ولكن يعني قنعتهم وقنعت العائله نتاعهم والحمد لله جاو. ولكن هي نيتي با 100%، ولكن سي نورمال كانت مينور.
تحدثت مع الاب نتاعها نحلل فيه وشحال من خطرات نقول له ما حبش. قال لي بنتي تلعب في المنتخب الفرنسي، واش تعطي لها الجزائر؟ كاسكالا غانيون الجيري، راني نشوفوا الدراري ما كان والو. نبعث بنتي قال لي مستقبل تاعها في المنتخب الفرنسي. لما نشوف اليوم لويزا نسيب هي احسن لاعبه، يعني من بين احسن لاعبات، هي احسن لاعبه في المنتخب الفرنسي اليوم وحتى في اوروبا يعني، وراهي تلعب في نادي لويل يعني. مبروك عليها. سي ان شوا الواحد لازم يحترم راي الاخر. هذه هي الاول طفله يعني اول لاعبه اللي ما قدرتش نجيبها المنتخب الوطني للاسف. سي تو، سينو الاخرين صدقني سي دي في يجوا انا لماذا اردت انه نتطرق لهذا الموضوع؟ نتطرق لانه اليوم انه لما في هذا الاسبوع في حادثه نبيل فقير، لانه الاتحاديه والمدرب اتصلوا به عندهم 6 اشهر، ومن بعد ادار ظهره للجزائر وقال لا، قال انا فرنسي، مثل فرنسا. يعني لما قلت انه الوالد يقدر ياثر على اللاعب انه المستوى، ولكن الان كمدربه وطنيه هل التكوين، لانه احنا تعودنا في المنتخب الجزائري على لاعبين جاهزين مكونين في فرنسا في مدارس فرنسيه، وبعدين لما يتالق ويولي نجم وصاعد ومعروف وكل الوسائل الاعلام تتكلم عنه، هذاك الوقت وين انه الاتحاديه وان المدرب يتصل ويربط اتصال به. لماذا لا نستدعي هؤلاء الشباب وهم نستدعيهم في اليو 17 واليو 21 واليو 23 في الفئات الشبانيه، حتى انهم نغرس فيهم ذاك الحب الوطني، لانه لما يوصل نجم كما فقير، لانه حقيقه انه لا نشكك في وطنيه اي احد، لا نشكك في وطنيه اي احد، ولكن اهميه التكوين ايضا حتى الاتصال بالشباب. هؤلاء الشباب اللي متكونين في فرنسا من الاحسن انها تكون هما في الفئات الشبانيه، نتبعهم وهما صغار، مش يخليه حتى يوصل نجم وبعدين نربط به الاتصال ونحبه انه يجي للجزائر. يعني واش كتحضر صحيح يعني يعني موافقتك في الراي تاعك، ولكن علاش ندبزوا هذوك ولادنا؟ اوكي عندهم الحق يجوا يلعبوا في المنتخب الوطني، يجيبوا عندهم ناسيوناليتي الجزائريين، يا با دو بروبليم. وباش نزيد نقول لك بلي لي بي ناسيونال كيجوا انا ما نشكك حتى في وطنيتهم. كل اللاعبين اللي جازوا واللي رايحين يجوا واللي راهم ما نشككش موا بيرسونيلمون، باسكو en tant que footballeuse féminine يعني j'ai joué à l'étranger, j'ai ramené des joueuses de France qui sont algériennes. نقدر نشوكيك انا نقول لك هذوك البنات يلعبوا اكثر ما تلعب بنت فلاطه هنا تاع الجزائر. elles se donnent tellement à fond و elles représentent l'Algérie dignement وتموت من السعاده وتروحوا يلعبوا في الشامبيونات تاعهم بالدرابو تاع الجزائر. pour vous dire il critique pas sincèrement. هذه باش نعطيها لك حتى عند الرجال. je pense pas que chez les garçons aussi au contraire s'ils ont opté باش يلعبوا في المنتخب الوطني الجزائري à 1000% leur cœur il est pour l'Algérie. Et moi personnellement certainement je vais chercher ailleurs, c'est tout à fait normal, c'est tout à fait logique. ولكن اللي تحمل هذه المسؤوليه سي بيان لي بريزيدون دو كلوب مش الاتحاديه، سي لي بريزيدون دو كلوب. كاع المال الدراهم اللي عندهم ما قدر ولا واحد رئيس اتحاديه يا من ربي avec tout l'argent qu'ils ont ما قدروش يديروا au moins un petit centre de formation. علاش؟ سي دوماج باسكو دوك شكون اللي يتعب؟ الاتحاديه هي اللي تتعب، مدرب المنتخب الوطني هو اللي يتعب. علاش؟ باسكو لو شوا تاعو الي ديفيسيل، سي تو افي نورمال. باسكو علاش؟ الشعب واش يستنى لو ريزولتا. ما تقولوش باسكو ما جبتش ولا ما راحتش ولا ما ندبتش ولا نو، يتبعك على النتائج. ما تقدرش تقولوا بلي كونكوا ما كاش ولا ما عندناش، قالوا ما كاش وداروا عليه داروا قفا حس. سي فري. moi personnellement je suis une femme, peut-être que je vais vexer ولا peut-être الناس تقولوا علاش يتهضر هكا. on n'a pas de joueurs locaux قليل كاين، ولكن فئه قليله اللي تقدر تلعب في المنتخب الوطني ولا للاسف لما تشوف الخدمه تاعهم ما يفو ابلي ان شا. الواحد ما يلاقش سي فغي يلاق لي بريزيدون دو كلوب يلاق لي هما اللي يديروا دي سون دو فورماسيون، هما قادرين باسكو يعرفوا كاع العالم، لي زوتوريتي الجيريان كاع يعرفوها. يعني دوكا انا راني في بلاد والليكيب تاعي تلعب بريمير ديفيزيون وجبت كوب دالجيري ولا جبت الوغ لا ولا ديت لا كوب دافريك،
الوالي ما يعطينيش مورسو تاع التراب نروح ندير فيه سون دو فورماسيون. سي با بوسيبل باسكو ما يحبوش يخلوا الخدمه لخوه اللي يجي موراه. هاو الجيريان حساد. سي بور سا كو لو سبور الجيريان يفو با افونسي. علاش؟ باسكو كاع رؤساء النادي كاع انانيين ما يحبوش يخدموا لغيرهم، يحبوا يخدموا غير ليهم. باسكو يقول لك انا راني هنا كي ندير سون دو فورماسيون وكذا وكذا نهار نروح كي يجي الاخر يلقى كلش جاهز. علاش هذا الزكار؟ علاش هذا الحسد؟ يونا نخدموا لبلادنا، يونا نخدموا لهاد لا جونيس. اوني داكور. دونك مالوغوزمون المرض الكبير ماهوش في الاتحاديه ولا سي في البيان في الكلوب سوا ديزون بروفيسيونيل اللي ما عندهم حتى شيء، اللي يضلوا غير يكريتيكو يهضروا بور نو ريان فير. نهضر ولكن نخدم. انا كما رئيس نادي نخمم لي زونفون تاعي لهم لتحت. يا لو كان نخمم على هذوك الفئات الشبانيه نخلي لهم مستقبل بعدي، يقولوا كتر خير هذاك الرئيس اللي كان. حنا حتى هذه ما يخلوها لكش. وعلاش؟ علاش الحسد والحقد في هذه البلاد؟ هذا واش كرهني سي كو يسان باش يتحدوا يسو ديفيز اي سي با بون. الاتحاد قوه. جو بونس كو لو كان الناس هذوما صح سي بو دو بارتير نخرج انايا دوكا في التلفزيون ونبدا نقول نكسر في الاتحاديه ونكسر في رئيس الاتحاديه ونكسر في رئيس النادي ونكسر رئيس الرابطه ونكسر. ولكن اسكو انت خدمت؟ نهار عطاو لك انت خدمت؟ اسكو خليت قال لك انت صح يعطيك الصحه خدمت؟ لا باش نهضروا باش نهضروا سا سيغ ريان. الا اون دوا تروفي ان سوليسيون جماعيا وي فو با كون سو ديفيز. هذا ما كان. لما نتكلموا لما نسمع انك تكلمي على التكوين، الاتحاديه تكلمت على التكوين، رؤساء النوادي، رابطه كره القدم تكلمت على التكوين، الوزير تكلم على التكوين. هذه حتى الان انه رانا في الموسم الرابع للبطوله المحترفه وما قدرناش انه نصدروا لاعب فقط من البطوله المحليه ينشط في البطوله المحليه يكون في قائمه 23. عندنا حارسي مرمى فقط شاركوا في البطوله الافريقيه الاخيره. بمعنى انه هذا مشكل كبير وهذا سكوت انه نسكتوا عليه، انه دائما انه نستورد، انه نجيبوا الجاهز نحوسوا على الجاهز. هذا هو الاشكال اللي وقعنا الان، انه علاش ما يكونش انه في فقير جزائري فقير ينشط في البطوله الجزائريه؟ لماذا ما يكونش فيه بنزيمه جزائري؟ عمره ما يكون بهذه الطريقه، عمره ما يكون. فيه مواهب، كاين دي جوار اكستراوردينير، بصح انت تغبروا كي يكون صغير كيفاش يلحق اسبوار يقول بسم الله ندخل الاحترافيه يكرازوه، يجيب بني عمي يجيب بني خالي نجيب اكس نجيب ايغريك. يا دي جون تالون في لي كاتيجوري جون، بصح ولكن رؤساء النادي كاين دي بريزيدون دو كلوب يدون با ما يعطوش الاهميه لهذاك لو جون اللي دار توت لي كاتيجوري، دار كاتيجوري بوسين بنجامين ميني كادي جونيور، من بعد تم يقطعوا له رجليه ورقبته. يا دي جون تالون، ولكن مسكين هو دوكا حياته كاع في دون ان كلوب يوصل لان سيغتان نيفو يسعى 19 20 وين صح يبرهن وين يلاقي يتخالط مع الفئه الاكابر ما كاش ما يعطولوش lui donnent pas de l'importance. وعلاش؟ باسكو كاع لي بريزيدون دو كلوب يخموا على لو تيتر، يخموا على لا كوب دالجيري، توجور سا لا بريسيبيتاسيون، توجور بريسيبيتاسيون. ولكن ما يروحوش ببطء. حتى بارادو كاش ما كونت جيب لي انايا من بارادو لي جوار هذوك كاش ما كاين ان جوار خرج من بارادو راهو يلعب بروميير ديفيزيون معروف ولا راهو في المنتخب الوطني؟ هذا سؤال. النصريه اللي كانت اون غروند ايكول وراهم هاد النهد وراهي لا فورماسيون هادوما اللي كانوا يمدوا وراهم. دونك يا ان غرو بروبليم مش ان بيتي بروبليم، يا ان انورم بروبليم. انايا جو بونس كرايي الشخصي جو بونس كي يبداو يبنوا هاد لي ستاد، الوزاره اللي تبني في هاد لي ستاد دون شاك ولايه اكسيتيرا، جو بونس انا نظن من بعد تبدا الاستقراريه لكل النوادي، نظن تبدا الاستقراريه تماك تبدا تحاسب اسكو الناس صح هذوما. ولكن لو الاتحاديه يعني صح جو دير اون باغيت تشد لهم العصا صح لرؤساء النادي ولهاد النوادي pour la formation je pense qu'ils vont faire quelque chose sincèrement. دوكا كي يكون عندهم لي ستاد حنا دوكا تقول ما عندناش لي تيران، جو بو با وي peut-être parce que on peut trouver toujours des solutions pour la formation. كي نشوفوا حنا بارادو جابوا دي زونترينور ايترانجي يونطرينو كل يوم وما كان حتى جوار في ليكيب ناسيونال ولا حتى لاعب في الدرجه الاولى، il y a un problème. Donc soit la formation est mal faite, soit il y a des critères qui sont pas bons, soit le choix des joueurs c'est pas bon. Il y a فيها عراقيل فيه مشكل ولا راحوا ليترونجي جو نسي با. دونك ولا من الجزائر تبرودوي ليترونجي سي بيان كوم سا يفون بينيفيسي ليكيب ناسيونال. ولكن نادي واحد ولا ناديين بور لا فورماسيون قليل بزاف. انا j'aimerais bien que la JSK ou la l'USMA ou la Mouloudia, alors là le Mouloudia ils ont tout
تقول لي ما عنديش ملعب بصح عندهم لي مويان فينانسيي بور aller s'entraîner ailleurs pour les formations عندهم الستاد تاع باب الواد je suis désolée ولكن est-ce que عندهم des bons éducateurs est-ce que عندهم des bons formateurs voilà le problème la problématique dans ça c'est la malformation est-ce que la formation elle a été bien faite parce que نقدروا نقولوا حنا عندنا ليكول ولكن est-ce que هذاك l'éducateur عنده مؤهلات باش يفورمي هذه هي نقطة الاستفهام من يكونوا من فوالا لو بروبليم سي با لو فات باسكو يقول لك انا عندي وي عندي مي بصح وراه لو برودوي لا يبان هما يستغنوهم ميم سي جوار يكون مليح توت لي زيكيب يكون مليح يوصل مسكين 19 يوصل جونيور باش يطلع اسبوار خلاص كيبغوا يفشلوا الا يكون فريمون ان تري بون ما باش انا منين يخرج باش يقدر يلعب مع لي سينيور لو كان ندخلوا parmi les 25 donne lui sa chance حنا ما يمدوش لا شانس او جون سكي مال مالتونون c'est-à-dire que كلهم كاع غالطين كل واحد يتحمل مسؤوليته باسكو ما نقدرش نقول لك انا اكس ولا ايغال باسكو جو سوي لوان دو تو سا et ma vision en tant que femme en tant que sportive de haut niveau je pense que la formation c'est ça qui fait le fruit d'un sport de toute catégorie parce que المشكل مش غير في كرة القدم مشكل ليس في كرة القدم في الرياضة ككل وراه الألعاب القوى وراه كرة اليد آخر كأس العالم مهزلة وراه le judo, l'athlétisme, le volleyball, le handball mis à part les féminines في الفولي que je salue مع الهاندبال الآخرين وراهم ما كاينش رياضة في الجزائر يعني المشكل في كل الرياضات نهضروا حنا بوكو بليس على الفوتبول باسكو سي لو سبور روا ان الجيري لو سبور روا او موند والجزائر الشعب الجزائري ما كاش كاين المراه كاين الراجل يحبوا الفوتبول اوني داكور سي بور سا كو بوكو بلوس الناس رايحه ديريكتومون لو فوتبول سكي تو افي نورمال ولكن اكزاكتومون ولكن كل الرياضات انا مون بوين بيرسونيل كل الرياضات الجزائريه مريضه دو لا مال فورماسيون ما هو إذا هي مريضة حكمت عليها أن مريضة ما هو الدواء؟ الدواء هي عند المسؤولين الأولين من الوزارة حتى الاتحادات il faut qu'ils trouvent une solution qui est maintenant في نظرك وش هو هذا الحل؟ ما هو هذا الحل إلا يجيبوا الناس يعني متأهلين يعني ينمر جو سوسيال هاو اللي قتل في الجزائر قتلها السوسيال انترينور جيب انترينور يجيب ولد عمو جامي يجيب واحد اخر باش يتعلم ان جون اللي خرج من تي اس اس ان سبور ولا ديبلومي ما يقدروش يجيبوا يدون كونفيونس ان جون بور ابراندر يحبوش ramener des gens مؤهلين ramener des gens pour mieux former il faut pas hésiter زعما واحد تي اس اس الا يكون entraîneur de première division ولا d'entraîneur de ligue 2 ولا allez je peux commencer en tant qu'éducateur un entraîneur c'est un éducateur je peux descendre en bas travailler مع هذا هو le fruit تاعي je peux être devenir un très très grand formateur لما تشوف انت في كليرفونتين des très très grands formateurs qui ont في كليرفونتين pourquoi on va pas faire كليرفونتين حنا في الجزائر on peut on a les moyens في الاتحاديه on a les moyens ولكن هذوما ابري كل واحد جو دير chacun sait ce qu'il doit faire ولكن يعني هذه مش مشكله تاع رياضه واحده ولا زوج مشكله كاع تاع الرياضات جو بونس كو الوزاره راهي واعيه وعلى بالهم واش كاين سكي دوا فير يا دي بيرسون كونسيرني هما اللي خير مني اللي على بالهم واش كاين واش يلاقي يديروا واش ما يلاقش يديروا دونك المستقبل في يدهم إذن يبقى سؤال واقفا وليس مطروحا حول الكرة الجزائرية والرياضة الجزائرية سواء نسوية كانت أو رجال مريضة خاصة أنه كما أشارت أنك لاعبة في مستوى عالي ومدربة وطنية قلت أنه الإشكال الكبير يكمن في التكوين لذلك نتمنى أن تكون رسالتك قد وصلت إلى المسؤولين الرسميين ورؤساء النوادي حتى يعطوا أهمية كبيرة للتكوين وأيضا للفئات الشبانية وخاصة الفتيات حتى هذه الجمعيات الرياضية توفر لهم الجو المناسب لممارسة الرياضة ولما لا أنه نكون فريق وطني إن شاء الله نسوي من لاعبات محليات إن شاء الله أيضا يقدموا لنا نتائج. قبل أن نختم كلمة أو رسالة قولي ما شئت. tout d'abord نشكر ميديا نيوز اللي جات ويعني وعملت يعني un petit portrait sur moi et sur le football féminin. أنا sincèrement je suis très très contente إنه اليوم الاتحادية يعني دارت لي ثقة elle m'a fait confiance de faire appel à moi
مع مساعدتي نسيبة الغواطي، لاعبة سابقة ودولية في المنتخب سيدات. ان شاء الله يعني بهذا الفريق هذا ان شاء الله نقدر نشتغلوا للمستقبل المنتخب الوطني سيدات الف، وان شاء الله يعني من هذا الفريق خلال اقل من 17 سنه نقدروا نعملوا نتائج مشرفه للمنتخب، ومن هاد اللاعبات هذوما ان شاء الله يروحوا يطلعوا اقل من 20 سنه واكثر من 20 سنه للمستقبل. ونتمنى واش نقول، نتمنى انه الرياضه النسويه ان شاء الله عن قريب نزيدوا نشوفوا البهجه والسرور لكل الرياضات، لما نشوف الالعاب القوى ولا في الجودو ولا في الهاند ولا في الفولي بول ولا حتى الرياضات الفرديه اللي ما تحدثوش عليها بزاف كالجودو كالكاراتيه تايكواندو والتنس وكل شيء. دونك ان شاء الله الرياضه النسويه في البلاد هذه ان شاء الله تطلع ويعطوا لها حقها. واش نقول لكم، بون فان à tous les sports et bon vent moi-même et bon vent à la chaîne Les Médias News. Merci. شكرا جزيلا نعيمة العوضي، نلتقي في أعداد أخرى، سلام.